تعلموا لزحيتهم قليلا. وبه قال حدثنا أحمد بن مني حدثنا أبو أحمد الزبيري حدثنا إسرائيل بن إبراهيم المهاجري عن مجاهد موراق النبي سر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لا أرى ما لا تعلمون واسمعوا ما لا تسمعون تل السماء وحق لها أن تدلى ما فيها موسع 4 إصبع إلا ملك وسيع وجهته ساجدا لله لو تعلمون ما أعلم لسحبتم قليلا ولبقيتم قصيرا وما لززتم بالنساء الفروش ولخرجتم إلى الصدعات تجارون إلى الله ردت إني كنتم شرطا تزعدوا. قال أبو عيسى في الباب نبي هريرة وعائشة بن عباس على سنة قال هذا حديث حسن غريب وروي من غير هذا الوجه أن أبا سر قال ردت إني كنتم شرطا تزعدوا. وبه قال حدثنا أبو حفص عمر بن نعيج فراس حدثنا عبد الوهاب الثقفي محمد بن عمر عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو تعلمون ما أعلم لسحبتم قليلا وبقيتم كثيرا. هذا حديث صحيح. باب فمن تكلم بكلمات يزاحم بها الناس. وبه قال حدثنا